سلام لا فامي. شحال من واحد فيكم باغي يخدم في سونتر دابيل وما عندوش بزاف المعلومات وباغي معلومات؟ جوستومون حتى انا دزت من هادشي اللي دزتو منه، كنت كنقلب على معلومات في هاد السوجي في يوتيوب، ما لقيت حتى شي فيديو اللي فيها المعلومات اكزاكت. جونغ بنادم كيقول لك هذاك الشيء اللي كيكون باين نتا عارفو، ابخي بور لو ريست انت خصك تقلب على راسك ولا ما عرفت شنو. بون انا غادي نقول لكم كاع داكشي اللي عرفت انطلاقا من تجربتي في سونتر دابيل ديال عامين. دونك اول حاجه خصكم تعرفوها، ولكن قبل كل شيء خصكم تشتركوا في القناه وتفعلوا جرسكم يوصلكم كاع الفيديوهات اللي غادي ندير بروشينمون اللي بيان سور غادي يكونوا مفيدين. دونك اول حاجه غادي نقول لكم هي خصكم اول حاجه تحطوا السي في ديالكم، وانتوما قبل ما تبغيو ولا تنويو تحطوا السي في خصو يكون السي في مخدوم مزيان. سا سي دو ان غادي خصكم تقلبوا في دي فيديو الا كنتو ما عارفينش كيفاش تصاوبوه، غادي تعرفوا كاع لي زاستيوس باش ديروا سي في مقاد. ابري غادي تشوفوا نتوما لو سونتر دابيل اللي كاين في مدينتكم اللي فيه داكشي نتوما اللي باغيين. دونك كيما كتعرفوا لي سونتر دابيل كاين اللي فيهم لي ميسيون وكاين اللي كيديروا لا ريسبسيون. الفرق ما بيناتهم هو لا بريم. دونك لا بريم بور لي ميسيون كتكون ديبلافوني، بور لا ريسبسيون كتكون بلافوني. فوالا دونك قبل من هادشي كامل كتشوفوا لو سونتر دابيل اللي يعجبكم، كتمشيو الا كنتو نتوما انتريسي بلي ميسيون بغيتو الفلوس كتر غادي تمشيو لو سونتر دابيل اللي بغيتوه اللي كيدير لي ميسيون. كاينين ديجا دي سونتر دابيل اللي كيديروا غير لي ميسيون، كاين اللي كيديروا غير لا ريسبسيون وكاين اللي كيديروهم بجوج. دونك عندهم بزاف ديال لي بروجي. دونك انايا مشيت المره الاولى دفعت لان سونتر دابيل اللي كيدير غير لي ميسيون. دونك سيتي اون بتيت بواط اللي كيديروا لا بريز دو رونديفو. خدمت فيه سيمانه وخرجت تالمون لو بروجي عيان و جينيرالمون لي بتيت بواط كيبداو بدي بروجي اللي كيكونوا صعاب انك تخدم فيهم. دوكو بخاك ما يأستش مشيت قلبت عاوتاني في على لي سونتر دابيل الكبار في مدينتي في الرباط، ومشيت خدمت دفعت لواحد لو سونتر دابيل اللي كبير هنا كيدير لي ميسيون على ريسبسيون كيديروهم بجوج. دونك نتوما غادي تقلبوا على لو سونتر دابيل اللي كبير في مدينتكم هو اللي كيكون كيدير فيه هذاك الشيء اللي بغيتو نتوما. دونك مشيت دفعت حطيت السي في ديالي، جو مابيل با بيان نو كنت صيفط السي في بار ميل، لقيت الميل ديالهم صيفطو ليهم. جو بونس ابري 2 جور عيطوا ليا بوغ ان انتروتيان تيليفونيك. عيط عليا لو شارجي ديال ressources humaines. قال لي des questions basiques. Présentez-vous, علاش بغيتي تخدمي معنا، واش ساليتي قرايتك، واش vous êtes disponible زعما تقدري تخدمي معنا دي دومان. قلت ليه وي. قال لي غدا غادي تجي لو سونتر دابيل باش دوزي ان انتروتيان سور بلاس. فوالا مشيت لقيت شي 10 الناس، حيت كان ديك الساعه كان لو فلو طالع عندهم. دونك انا كنت فات في شهر 11 صافي دخلت دوزت ان انتروتيان فيزيك مع في الار اش. دوزتو دي كيسيون بازيك تا هو بريزونتيفو، واش ديسپونيبل، كيفاش عرفتي السونتر دابيل ديالنا، وسولوني على دي انفورماسيون على لا كولتور فرونسيز وعلى لي فيل وعلى ما شحال من حاجه. هادشي كامل دوزناه. مو سي با غراف الا كنتو ما عارفينش كلشي، سي نورمال. المهم قبل نتوما وجدوا راسكم شويه. ابري كنديروا واحد تيست اكري، هذاك كيكون فيه حتى هو دي انفورماسيون على لا كولتور فرونسيز، كيكونوا فيهم دي انفورماسيون على كيكونوا دي كيسيون زعما على الغرامير الكونجوغيزون كلشي تقريبا بالفرنسي. ابري مشيت ملي ساليت هاد لونتروتيان قالوا لينا سيروا حتى نعاودو نعيطوا عليكم. الوغ ماشي سيروا حتى نعاودو نعيطوا عليكم، مي غادي نعاودو نعيطوا عليكم دون لا جورني. دونك الا كنتو طلبوا لينا نعاودو نعيطوا عليكم اليوم.
فوالا دونك انا مشيت داك النهار نيت عيطوا عليا قالوا لي راكي تقبلتي دونك غادي تجي غدا. هما كيختاروا لك ديجا انا في لونتروتيان سولوني واش بغيتي لي ميسيون ولا لا ريسبسيون طونك لو سونتر دابيل كيديرهم بجوج. دونك انا قلت لها بغيت لا ريسبسيون صافي. من بعد ملي جات عيطت عليا قالت لي غادي تجي وغادي دوزي ان انتروتيان مع لو شيف دو بروجي ديال البروجي اللي هما اختاروا ليا. فوالا مشيت جيت دوزنا ان انتروتيان كوليكتيف. كنا شي 10 وماشي كلهم هادوك اللي كندوز معاهم في نفس النهار، كانوا شي وحدين اللي دوزوا قبل دونك جمعوهم كاملين ودوزوا مع اللي تقبلوا دوزوا مع لو شيف دو بروجي. لي كاستيون حتى هما نفس الشيء. وحاجه وحده اللي كيبغيو يزيدوكم يسولوكم على البروجي واش عارفين عليه شي حاجه. فوالا دونك انا سولوني شويه على البروجي. كنت اصلا فاش عيطوا عليا قالوا لي سميت البروجي مشيت قلبت عليه شويه. هو سي با غراف الا كنتو ما عارفينش البروجي حيت سي نورمال سي ان بروجي اللي كاين في ان فرانس دونك ماشي ضروري تكونوا عارفينه. المهم خديت انا خدمت في واحد لو سيت ديال لي زاشا سور لي زاشا اونلاين. فوالا كانوا الناس كيعيطوا على وديت فوالا راه ما تعطلات عليهم شي حاجه. نتوما عندكم لا ساتيسفاكسيون كليون وما ادراك ما لا ساتيسفاكسيون كليون. دونك لو كليون ملي كتهضري معاه ابري كيعطيك كتصيفط ليه واحد لو ميل اللي فيه كيعطي يقدر يعطي الراي ديالو في المحادثه اللي دازت بيناتكم. دونك هو نورمالمون لا بريم ديالك نتي ديالكم زعما كتكون عندها علاقه بهذاك لو ميل اللي كتصيفطوا. دونك الا كانوا يعني كل نهار كيعطوكم نقطه. الا كنتو كتجيبوا غير الاصفار سي نورمال غادي سوا يبدلوا لكم بروجي سوا غادي ما عرفتش شنو غادي يديروا لكم، غادي يحيدوكم كاريمون الا ما كانش الفلو. فوالا دونك لو كونطرا كيكون سي دي اي ولا انا بيك. المهم انا خدمت سي دي اي. شنو اخر دونك بيان سور قلت لكم اهم حاجه هو تكونوا ديسپونيبل النهار كامل. بالنسبه للدراري اللي كيقراو وباغيين يخدموا او ميم طون الصراحه انا كان معايا واحد لو كا اللي كان كيقرا وكيخدم ولكن ماشي من الديبار. دونك خصكم حتى تخدموا شويه دونك تخدموا ويشوفكم لو شيف بروجي تدوزوا لا بيريود ديسي مزيان وتكونوا تكونفيرميتو عاد تقدروا بروبوزيوها على لو شيف دو بروجي خصو هو يقبل. فوالا دونك الا بغا راه كتخدموا 5 سوايع في النهار واحد بحال هكا. دونك هادشي اللي غنقدر نقول لكم. الا عندكم دي كيسيون خليهم لي في لي كومونتير بيان سور غادي نجاوبكم. وخليكم تابوناو لاشين حيت غادي ندير بزاف ديال لي فيديو فيهم كاع المعلومات اللي غادي تحتاجوا لهاد الخدامي اللي دوزت وكلشي.